تحياتي لكم الاخوان والاخوات، ربي يحفظكم. خوتي العزاز، هاد التجهيزات اللي قلت لكم الجديدة في طريق بوجدور، هذه الساكنة ديال جماعة المرسى بعيدة على العيون ب 25 كيلومتر. هاد الطريق اللي كتشوفوها راه فين هي اللي عند ال terrain، غادي طريق الداخلة بوجدور طرفايه. كحل الطوبيسات، كحل الطوبيسات. والله جماعة المرسى هذه. كتشوفوا راه المدرسة فين هي داروها، ها الراية التراثية في الاقاليم الجنوبية. هذه طريق الداخلة وطريق بوجدور، هذه طريق الداخلة وطريق بوجدور. هما التجهيزات، التجهيزات كلها غادية تجهيزات، التجهيزات. هذه طريق، وهاد الطريق اللي كتشوفوها هنا طريق العيون، هذه طريق العيون، هذه كاملة طريق العيون. هذه اللي كتشوفوها على الصورة، هذه طريق العيون، طريق العيون الصحراء المغربية. ها ال réseau، ها العيون، ها البومبا، هذه طريق العيون. هذه تبارك الله، هانتوما كتشوفوها. هذه هي الدخلة ديال الساكنة جماعة المرسى. ها هما الرموكات، ها ال réseau، الراية الطريق. هذه طريق الداخلة، هذيك راه فين الرموك، طريق الداخلة. والراضي الليلي يموت بالفقصه، الله ينعل بيك، فهمتيني؟ بماذا المغرب الصحراء.